مرحبا بك هاني. اهلا وسهلا، لاباس؟ مرحبا. ربي سامحني. تفضل. نحب نفهم حاجه. اتفضل. هذا معنا شو اللي عملته بيديك هاني انت تو؟ هذا. شو هذا؟ معناه هذا. شكون هذا؟ ما تعملش بيديك الاشارة هذيك مش في بلاصتها. علاش فيها شيء؟ شو معناتها هذا؟ ساعات نقول انا اسمه الهادي بن جبارة. استنى انا كي نحكي على روحي نقول انا هذا مواطن، انا جبت chroniqueur مواطن. شنو؟ سامحني، لا سامحني، سامحني مش بلاصته. عليه دقيقة، مش بلاصته، سامحني، يقعد في ال public معاك هذيك كي تبدا مش بلاصته. كي تبدا في داركم. لا في داري، لا في دارك هذاك رايك. دقيقة انا عندي برنامج نجيب فيه في داري ندخلوا لداري، مرحبا بيه، ما يقلقنيش. اما كي نعمل plateau télé سامحني نحطه مع ال public. لا انا نحطه لهنا في الطاولة نتاع ال chroniqueur. هادي مرحبا بك، مرحبا بك هادي. بلاصتك ولا مش بلاصتك؟ شو هادي؟ هادي لا عاد، لا عاد، لا شو عاد يا هذا؟ هادي تفضلك عليك، راه تفضلك. تفضلك عليك، تفضلك اقعد. لا تخرج انت، نخرج انا ونجلس. لا تخرج شوية بشوية، ما تخرجش ما تخرجش يعني. اقعد يا هادي، يجي عاد يجي عمل تفضلك عليك. هيلا راهي اختنا وقلبها كبير. يقعد هادي، تفضلك عليك، اقعد عاد. هو علاش يبكي؟ شو هيلا شوية هيلا، لحظة بركة، لحظة. لا كلامك جارح، والاشارة اللي عملتها تسحبها tout de suite. ما نسحبش. لا تسحبها، ما نسحبها. لا ما نسحبش. علاش تعمل؟ ما قلت شيء انا، ما قلت حتى شيء. قلت مش بلاصتو، سهلة. شو المحقرانيه والاسلوب هذا؟ مش محقرانيه. شو معناتها؟ انا عندي برنامج جيب فيه عليه، ما تسالنيش، عليه ما ندخلكش، عليه مش محقرانيه. قلت مش بلاصتو غادي. مش انت تحدد شكونك انت، انا مولا البرنامج وانا اللي نحدد يتحط ولا ما يتحطش. انا قلت مش بلاصتو غادي. c'est pas toi، غلط. لا غلط تعمل فيه. سامحني واسحب كلمتك. ما نسحبش. هادي اللي قالته هاله هذايا جزء من اللي قالوه الناس، وانا تعجبت. شنو هي هالمحقرانيه وكانه شخص غير طبيعي ولا غير سوي؟ علاش؟ انا جبت حبيت في البرنامج هذايا مواطن عادي يكون chroniqueur، اما باش نوصل نبكيه ويبكيوه العباد، علاش الاسلوب هذايا ولا الطريقة هذيا؟ هادي يحكي معايا مان. كي خرجت للشارع الناس قالوا لك؟ والله يصوروا معايا، حبوني الكل. ما قال لك حتى واحد كلمة مش في بلاصتها؟ والله العظيم لا، قسما بالله العظيم لا. اش تقول لها هاله اللي قالت لك الكلام هذا؟ ربي يهدي ويرحم والديك، وربي ينورك ويحل بيبان في وجهك. ربي يبارك لك، ربي يسترك. هكا stop، نتجاوز. نجم لا نتجاوز يا هاله. لا من فضلك يعيشك، لا انا نعطيك كلمة يا هاله، انا نعطيك كلمة. مش العباد ما هاله انا لا انت انا عملت تحديد مواقع. لا مش انت تحدد المواقع يا هاله. انا اللي نعطي كلمة ومش انت تحدد المواقع، تحدوا في حالنا بعد. انا لهنا في كارتاج بلوس انا نحدد شكون يتعدى شكون ما يتعداش. تفضل. من فضلك يعيشك. دار دارك بابا. bien sûr دار داري، في دارك احكم، في داري مش نحكم، في داري نقدم اللي نحب عليه. تقصد في داري حنا بعل ساعة. دارك حنا بعل ولا قناة الوطنية امورك؟ لا خاطيني الوطنية. امورك هي امورك. نحبوها هذيك امنا الكل بابا. je vous en prie يعيشك.